ترجع هجرة المغاربة وهم أهل المغرب الإسلامي إلى القدس إلى عهد الدولة الفاطمية، حيث استقروا بجوار المسجد الأقصى. تأذى أهل شمال إفريقيا من الحملات الصليبية التي كانت تتوق لاستعادة منطقتهم إلى حضن المسيحية، وقد ضمت بعض أهم معاقلها قبل الفتح الإسلامي. حين قدم القائد صلاح الدين الأيوبي لتحرير المدينة، كان ربع الجيش الأيوبي المشارك من المقاتلين من أهل شمال إفريقيا من تونس والجزائر والمغرب وليبيا، أبلوا بلاء حسنا في معركة تحرير بيت المقدس. وحين أرادوا العودة إلى ديارهم، قيل إن صلاح الدين طلب منهم البقاء في القدس، وبنى لهم حيا خاصا بهم اعترافا بفضلهم، وأجرى لهم الأموال والأوقاف. وحين سئل عن ذلك أجاب بأن المغاربة قوم يعملون في البحر ويفتكون في البر، أشداء على الكفار، لا يخافون طرفة عين في الدفاع عن المسلمين ومقدساتهم. ومن حينها ازدادت رحلات أهل شمال إفريقيا إلى الشرق وبيت المقدس، وارتقى الكثير منهم إلى مناصب مرموقة: القضاء والفقه والإفتاء والتعليم وغيرها، وكانوا يسمون المغاربة، وهو تحديد جغرافي يقابل المشارقة من أهل المنطقة العربية. جعل صلاح الدين لسكناهم منطقة سميت محلة المغاربة، وبنى لهم باب المغاربة الذي يؤدي إلى المسجد الأقصى. مكانة أهل المغرب الإسلامي في القدس بقيت مرموقة إبان حكم العثمانيين الذين دخلوا المدينة سنة 1517. وظل أهل المغرب العربي يفتخرون بموقعهم في المدينة المقدسة وبأحد أبواب مسجدها العامر الذي سمي باسمهم. حتى احتل الصهاينة القدس الشرقية في يونيو حزيران من العام 1967، وكان قرارهم الأول بعد احتلال المسجد الأقصى وقبة الصخرة ب4 أيام هدم حارة المغاربة ومحو آثار أهل المغرب الإسلامي في بيت المقدس.